بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الرسول أبي الزهراء البتول، صلاة أبدية تشمل جميع الصلوات في كل الأزمنة والأوقات في الأرض والسماوات، صلاة تصول حيث يصول وتجول حيث يجول في عالم النور وفي البطون والظهور، صلاة تغشاه في كل مقام وتتلقاها الملائكة الكرام في شغف وذهول، صلاة سريعة الوصول ومضمونة القبول. وعلى الزهراء الطاهرة البتول وزوجها صهر خير نبي وأكرم رسول وأبنائها البررة أكمل البدور، وعلى آله وصحبه الكرام أهل التقى والقبول، صلاة تدوم بدوامك يا ذا الجلال والإكرام ولا تزول يا حي يا قيوم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، متابعي قناة الأعزاء والأوفياء، سعيدة بلقياكم في هذه الحلقة الجديدة والتي سأقدم لكم فيها إن شاء الله من مجربات الصالحين لمن كثرت السدود والمغاليق في حياته واحتار في أمره وعجز عن إيجاد حل لنفسه رغم سعيه الجاد وطرقه كل الأبواب بدون نتيجة. والفائدة أيضا تنفع لمن يعاني من أسحار أو إصابات روحية مستعصية، خاصة التي تكون موروثة والتي تكون بمثابة عهود ومواثيق شيطانية من جراء تقديم الذبائح والنذور من طرف بعض الأجداد، ولم ينفع معها أي علاج لفكها وإبطالها. فتابعوا معي هذه الحلقة على بركة الله. على بركة الله. فإذا كنت تعاني من هذه الحالات التي ذكرتها قبل قليل فعليك بهذه الفائدة الجليلة العظيمة، خذها بيقين تام وطبقها بصدق توجه لله تعالى وحسن ظن برحمته وقدرته على كل شيء، وسترى كيف ستنقلب كل الأمور لصالحك وتنحل كل العقد والأقفال التي كانت تعطل حياتك وتسبب لك الحزن والإحباط والخوف من المستقبل. مدة هذه الفائدة هي 7 ليالي متتالية دون انقطاع، وقتها بعد منتصف الليل إلى ما قبل الفجر، بمعنى لديك من منتصف الليل إلى وقت السحر يعني ما قبل الفجر لتقوم بها. تختار أنت الوقت الذي يناسبك في هذه المدة مع الطهارة والوضوء. وكل ما ذكرت الآن هي شروط أساسية شدد مشايخنا على الالتزام واحترامها لتنال إن شاء الله ثمرتها بإذن الله السميع العليم. والأهم من كل هذا اليقين التام بأن الله سبحانه وتعالى هو كاشف الضر عن من يلجأ إليه. نمر على بركة الله إلى الطريقة. كما سبق وقلت الطهارة تكون على طهارة ووضوء، ومن الأفضل أن تختلي بنفسك في غرفة لوحدك. تبدأ بصلاة ركعتين، وهذين الركعتين ستصليهما طيلة 7 أيام، يعني كل ليلة تصلي نفس الركعتين. تقرأ في الركعة الأولى بسورة الفاتحة، ثم بعدها تقرأ الآية بسم الله الرحمن الرحيم: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. والآية هي الآية 135 من سورة آل عمران، تقرأها فقط مرة واحدة. ثم في الركعة الثانية تقرأ سورة الفاتحة، وبعدها تقرأ هذه الآية: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما، وهي الآية 110 من سورة النساء. بعد السلام من الركعتين تدخل مباشرة في الاستغفار، تستغفر الله بصيغة
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بعدد مفتوح أقل شيء 70 مرة، وإن أتممت إلى 100 فخير وبركة. ثم بعد ذلك تصلي على سيدنا رسول الله وآله بأي عدد شئت أو حتى بدون عدد بصيغة صلاة الفاتح. ولمن لا يعرفها فهي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يعني أنت تختار العدد الذي تريد في الصلاة على النبي. ثم بعد ذلك تسبح الله بقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله بعدد مفتوح أيضا. يعني ليس هناك شرط في الأعداد في هذه التسبيحات أيضا. بعد أن تنتهي من التسبيحات تقرأ هذا الدعاء وتكرره أيضا 3 مرات أو 5 مرات أو 7 مرات، كل واحد كما يشاء، يعني العدد بعدد وتري كما شئت. تقول في الدعاء: اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه المسائل، ويا من لا يبرمه إلحاح الملحين، أذقني برد عفوك ومغفرتك. اللهم إن كان في أجدادي أو آبائي من عقد عهدا مع الجن أو ارتكب شركا أو تسبب في أذى روحي فإني أتبرأ منه ومن فعله ولا أقر به ولا أحمله. اللهم فاقطع ما ورثته ظلما وانزع عني ما حملته بغير ذنب. اللهم اجعلني أول من يتطهر في ذريته. اللهم طهرني وطهر نسلي وحررني من كل عقدة موروثة. اللهم اجعل هذا القرآن شفاء لي ولأهلي إنك على كل شيء قدير. مباشرة بعد أن تنتهي من الدعاء تأخذ المصحف، وهنا سوف تقرأ سورة التوبة، والقراءة يجب أن تقرأها على ماء. تبدأ بالآيات الأولى وهي: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. تكرر هاتين الآيتين 7 مرات، ثم بعد ذلك تكمل قراءة السورة للأخير، والسورة تقرأها فقط مرة واحدة كما ذكرت، مع تكرار الآيتين الأولى والثانية 7 مرات. وأثناء القراءة طبعا لا تنسى أن تنفث في هذا الماء، وبعد ذلك هذا الماء تشرب منه وتستحم منه خارج الحمام. إذا تعذر عليك الاستحمام فتكتفي فقط بوضعه في بخاخ ورشه على كامل جسمك وتركه حتى يجف، ويوميا تعيد الطريقة مع القراءة على ماء جديد. تختم مجلسك كما تعودنا دائما بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله بأي عدد شئت، ثم تدعو الله بما تريد وبما تشاء، ولا تنسى أن تشمل في دعائك سائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. كانت هذه أحبابي في الله فائدتنا لهذا اليوم، وهي حقا فائدة قوية وفعالة جدا حتى في حالات جد مستعصية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم بها وأن يجعلها فرجا لكل من تيقن بالله وقام بها. أشكر لكم متابعتكم وأشكر لكم وفاءكم للقناة. ألقاكم على خير وهدى ورحمة في حلقة قادمة إن شاء الله. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.